ورجعنا لحضراتكم واخر فقره حواريه، وزي ما قلت لحضراتكم في المقدمه انه دي فقره مهمه جدا اللي هنتكلم فيه. حاجه ممكن تتسبب في انه ناس تتطلق، وناس ما تكونش حابه تكمل مع حد، وناس تبقى متضايقه جدا جدا ويقول لك اصل حاجه ملهاش علاج. هل لسه احنا في 2020 وفي حاجه ملهاش علاج غير كورونا؟ هنعرف ايه بقى مشكلتنا النهارده. احنا بنتكلم عن الشخير. جت في فتره من الفترات الستات كلها عامله قضايا خلع علشان جوزي بيشخر. هنعرف بقى مشكله الشخير ده ايه، وهل ليه علاج ولا لا، وايه اسبابه. كل ما يتعلق بالموضوع ده هنتكلم فيه مع دكتور جرجس وهبه، استشاري الانف والاذن والحنجره. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. ودايما حضرتك منورنا وبموضوعات مهمه. واحنا الحقيقه ده وقت التقلبات الجويه او وقت البرد ده بتحصل فيه مشاكل صحيه كتير، وفيروسات كتير بتظهر وبتنمو وبتنتشر، غير كورونا في انفلونزا، ودي برضو بتاثر على منطقه بالظبط منطقه الانف والاذن يعني. فعايزين نتكلم عن موضوعنا النهارده، الشخير ايه هو وايه اسبابه. تمام. تعريفه الشخير هو اصدار صوت اثناء صوت النفس اثناء النوم. تمام. باختصار هذا الصوت بيحصل نتيجه لخلل في مرور الهواء في الجزء العلوي من الممرات التنفسيه. تمام. الخلل ده بيجي نتيجه لضيق جزئي او ضيق كلي، اما في الانف او في البلعوم الانفي. الانف لو حصل فيه ضيق جزئي، انسداد كلي او جزئي، الهواء ملوش طريق تاني او يعني يتعوض مروره من الانف عن طريق الفم. هنا بيحصل ان الفم بقى مرور الهواء في الفم عندي في نسيج رخو في ممر الهواء اللي هو في البلعوم الانفي والبلعوم الفمي. الحقيقه ده رخو، كله رخو، ما فيهوش هارد سكيلتون او ملوش عظام يعني مفيش حاجه، ملوش سبورت، ملوش حاجه تحفظه او تحفظ الفتحه بتاعته. فبينهار ويخبط الهواء فيه اثناء مروره عليه، فبالتالي يعمل الصوت. فالصوت اصلا الشخير صادر من الحلق، من البلعوم الفمي، نتيجه لانسداد جزئي في الانف او ترهل في سقف الحلق. هي دي الاسبابه. الاسباب اكتر لو هنتكلم في اسباب انفيه، في انعواج حاجز انفي، في تضخم غضاريف، في لحميات، في لحميات الاطفال. كل ده ممكن يخلي لي ممر الهواء مخنوق او مقفول جزئيا، فبالتالي المريض يستعيد عن الهواء المخنوق جزئيا ده بالممر الفمي للهواء، فبالتالي يحصل الهزه في سقف الحلق الرخو فيعمل صوت الشخير اثناء النوم. يعني الشخير ملوش سبب واحد، ملوش جيوب انفيه بس زي ما بنقول. لا، او اصل انا عندي برد، او اصله نايم مناخيري مش دماغي مش مظبوطه. يعني هي اسباب متعدده. منها في واحد يقول لك انا بشخر اثناء نومي لما بقى تعبان. كلامه صح. هو اللي بيحصل ان في المنطقه دي اللي ملهاش جدار صلب يحميها او يحافظ على الفتحه بتاعتها اللي هو البلعوم الفمي زي ما انا قلت، هي في عضلات بتعمل اثناء اليقظه عندها الميل اللي توسع هذا الممر. اثناء النوم العضله دي لا تعمل، مع الاجهاد لا تعمل خالص، يعني تبقى صفر تقريبا، فينهار الجزء ده فيحصل الشخير. لما يقول انا فعلا كنت تعبان فعشان كده شخرت، هو كلامه منطقي. العضله دي المفروض تكون شاده شويه، واثناء النوم تكون شاده نسبيا، بتنهار خالص لا تعمل، فيحصل انهيار للجزء ده. فالهواء يعدي على نسيج رخو ومخنوق فيصدر صوت الشخير اللي بتعرف عليه. ايه اكتر الاسباب انتشار يعني للشخير؟ يعني اول ما حد يقول لحضرتك انا عندي مشكله، انا بشخر ومش عارف اعمل ايه، ومراتي متضايقه او الناس متضايقين مني، او انا مش عارف حتى اتنفس كويس. في ناس بتقوم من النوم علشان مش عارفه تتنفس كويس. دي مرحله ثانيه. تمام، كلام حضرتك سليم جدا. الاسباب انتشارا، اكتر اسباب انتشارا هو السمنه. الشعب المصري ما شاء الله السمنه دي حاجه تانية خالص. لا ما هي السمنه هو اكتر اسباب الشخير. ما هو ده اللي بيعمل كده، اللي بيعمل ترهل في سقف الحلق، يرسب الدهون في الرقبه. ما هي زي ما الدهون بترسب تحت الجلد في البطن والارداف وكل المناطق، هي برضو الرقبه بترسب دهون. فده برضو بيساعد على الممر الهواء يبقى مختل. فالسمنه هي اكتر الاسباب.
اكتر الاسباب شيوعا للشخير هي السمنه. الحاجه الثانيه هو والتاني حاجه ترهل سقف الحلق. في بعض الناس بتلاقي سقف الحلق الرخو اللي احنا بنبص في المرايه ونلاقي بتتدلى منه حاجه اسمها اللهاه، ده بيبقى يعني في ترهله بزياده خالص. الترهل ده هو اكتر الاسباب. طب الترهل ده بيكون نتيجه ايه؟ يعني حاجه اسباب مرضيه ولا برضه زياده الوزن؟ ممكن الالتهابات المتكرره، وممكن احتقان المكان ده يخليه بزياده ووزنه يزيد الاحتقان المستمر. الاحتقان اللي بيجي بشكل متكرر، او نفس السمنه برضه ممكن تخليه مترهل بشكل دائم. بشكل دائم. يعني السمنه مش يعني السمنه مرض، مش مجرد عشان الشكل يبقى كويس او عشان نقدر نلبس كويس او عشان نقدر نتحرك كويس. ده موضوع كبير قوي. السمنه ممكن تاثر في حاجات كتير جدا جدا. وظائف الجسم كلها بتختل من زياده الوزن. يعني معلومه انه ليها ربط بالشخير، ليها ربط بالشخير. لا طبعا دي اكتر الاسباب شيوعا. يعني اكتر الاسباب شيوعا للشخير هو السمنه. وكتير من المرضى اللي بيشخروا اثناء نومهم لو نجحوا انهم يخسوا بشكل ذو قيمه، يعني مثلا لو واحد وزنه 80 كيلو مثلا وطوله مثلا 160، لو عرف يخس 20 كيلو لا تختفي تماما شكوى الشخير. ازاي 80؟ يعني ده 80 يعتبر مش تخين يا ما هو نسبيا، انا بتكلم مساله نسبيا. يعني هو لو طوله يعتبر مش تخين. ما هو لو طوله مثلا 160 لا هيبقى اوفر ويت، هيبقى ال 80 دول بالزبط. كتير عليه على طوله يعني. فهو لو عرف يخس الوزن الزايد بتاعه بغض النظر الاوفر ويت اللي عنده، لو عرف يخسه ممكن يبعد المشكله او يعالج المشكله. تعالج تماما يعني. كل الاوفر ويتس لو خسوا، الاوفر ويتس اللي بيشخروا نتيجه للوزن الزايد ده لو خسوا كويس هينجحوا في علاج الشخير. طيب في حاجه تانية اللي هي الجيوب الانفيه. يقول لك انا بس بشخر عشان الجيوب الانفيه ملتهبه وعشان احنا دلوقتي وتغير الفصول فمأثره عليا. الجيوب الانفيه سبب اساسي برضو ولا لا؟ سبب موجود، مش هو الرئيسي او الاساسي، لكن هو اللي بيحصل ايه اثناء نوبة الحساسية أو نوبة الحساسية أو التهابات الجيوب الأنفية، إن الدم بيزيد في المكان ده ممر هواء. فلما تحتقن الأنسجة اللي اوريدي مكونة هذا التجويف الأنفي تورم. تحتقن يعني تورم، تتملي دم بزيادة شوية. فلما تتملي دم هتبقى على حساب ممر الهواء. ممر الهواء هيبقى مخنوق، أي برضو نسيج رخو موجود هيتهز هيعمل شخير. تمام. الحاجة الثانية ان ده بيتقفل جزئيا، فبيستعيد عنه المريض بالتنفس من خلال الفم اللي هو فيه سقف الحلق الرخو اللي هيتهز. فدور الجيوب الانفية والحساسية والتهابات الجيوب الانفية هي اللي بتخلينا اللي خلي المريض يشخر. نعمل ايه يا دكتور اول ما الناس بتشوف حضرتك على الهوا معانا؟ الاتصالات ما بنعرفش ان احنا نوقفها. معانا اتصال تليفوني من عاطف الفيوم. اهلا يا عاطف. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا بيك. الدكتور كركس. الدكتور معاك. اتفضل الدكتور معاك. ماشي دكتور، صباح الخير. صباح النور يا فندم. حضرتك كان عندي ابني وهو صغير، عملت له عمليه اللوز. تمام. فهو دلوقتي كبر في اولى كليه. تمام. صوته تخين. صوته تخين. جبت له علاج كذا مره وكشفت عليه برضه ما فيش. لا علاج ايه للصوت التخين؟ والله انا فاكر العلاج بس هو يعني ما فيش نتيجه. هل العمليه هتكون مأثره عليه؟ هو صوته تخين ولا مبحوح؟ ساعات تحس ان هو منبوح كده. طيب هو ده لابد انه يفحص. والصوت مصدر الصوت عندي هو الحنجره. الكلام اللي احنا بنتكلم فيه الشخير ده موضوع اعلى شويه من الحنجره. فتفحص الحنجره بمنظار الحنجري وتشاف الاحبال الصوتيه هي اللي متسببه في اصدار الصوت، وهو اللي يقول لي ايه السبب في صوته التخين ده، الا اذا كان او يكون هو ده صوته الطبيعي اللي ربنا خلقه بيه ومفيش حاجه في الاحبال الصوتيه. على ضوء الفحص بالمنظار الحنجري نشوف الاحبال الصوتيه شكلها ايه ونقرر ما اذا كان ده حاجه غير طبيعيه ولا هو ده صوته الطبيعي. هو سمع حضرتك من التلفزيون بقى علشان قفلنا معاه التليفون. تمام. الحقيقه في سؤال تاني مهم قبل ما نكمل موضوع الشخير. في ناس اول ما بتصحى من النوم بتعطس كتير جدا جدا، يعني بتقعد تعطس طول الوقت فتره طويله. تمام. فانت عارف بقى حضرتك دلوقتي كورونا اي حد بيعطس بنجري منه. فدول يبقى عندهم ايه؟ بصي ده بيبقى عنده حاجه زي ما قلنا، اما دور برد او حساسيه انف او التهابات جيوب انفيه اثناء النوم فلات
الجزء العلوي من الجسم بيبقى محتقن اكتر. احنا مع الحركه والمشي والرايح والجاي الدم سهل جدا ينزل للقلب، اللي هو الدم الوريدي ينزل، يبقى تصريفه سهل. لكن اثناء النوم فلات بيحتقن شويه، او سريانه ما بيبقاش زي ما الواحد واقف. الجاذبيه الارضيه بتبقى شغاله اثناء ما الواحد ماشي او واقف، لكن لما ينام دور الجاذبيه بيبقى اقل شويه، فبيتم احتقان الجزء ده، فيقوم ممكن يحس اللي هو عنده الدور طبعا بانسداد في الانف زياده. الافرازات بتثير الريفلكس بتاع العطس فيعطس، لكن مجرد ما يقوم وبيتحرك وكده وخلاص الدور بقى بتاع الدم الوريدي لما ينزل بالجاذبيه هيبقى خلاص، فهتروح شكوى العطس دي اللي بتزيد الصبح. يعني ده موضوع طبيعي ما فيهوش مشكله ومالوش علاج؟ يعني هو مش طبيعي، هو ده بيحصل. ما هو العطس ده حاجه مش طبيعيه. اللي بيعطس الصبح بزياده هو اللي عنده اوريدي حاجه زودتها اللي خلته يعطس الصبح، فهو ده عرض لمرض. بالظبط، صح كده؟ بدات اتعلم انا يا دكتور. تمام. لا تمام. نرجع لموضوعنا واللي هو الشخير. وحضرتك قلت ان الجيوب الانفيه ممكن تبقى سبب، ممكن تبقى ليها دور. هل هناك علاج؟ بالضروره طبعا. يعني في ناس بيعملوا عمليه اللحميه، يعملوا بس اللوز، يحاولوا ان هم يعالجوا كل حاجه، بس برضو يفضلوا بيعانوا من مشكله الجيوب الانفيه اللي يشاع ان ملهاش علاج. لا، هو احنا لو بحثنا عن السبب كويس وتعاملنا مع قبل ما نعرف الاسباب هناخد بس معانا تليفون تاني. معانا يوسف من القاهره. اهلا يا يوسف. الو يوسف. الو. ايوه يا فندم. اهلا بيك، الدكتور معاك، اتفضل. ازيك يا دكتور جرجس؟ اهلا بحضرتك، ازاي الصح؟ ايوه يا فندم، مع حضرتك. اتفضل. حضرتك انا بنتي عندها 10 سنين ووزنها يعني 49 كيلو. تمام. وحضرتك صوتها بتبقى قايمه من النوم في بحه كده في صوتها، وصوتها بيبقى تخين. تمام. ده على غير العادي يعني؟ ده جد عليها؟ كان صوتها طبيعي وتغير؟ لا، هو صوتها ده طبيعي من زمان. بيبقى تخين، بس بيبقى بتقوم من النوم في بحه في صوتها، لكن بعد بقيه النهار الدنيا كويسه والصوت كويس. يوسف. ايوه مع حضرتك. الدكتور بيسأل حضرتك انه طول اليوم البنت بيبقى صوتها عادي، بس فترة الصبح بس اللي بيكون في عندها مشكلة. يبقى برضه كده هو لا الحقيقة مش سامعينك يا يوسف، ممكن تقعد في مكان تاني بس او تتحرك شوية بالتليفون؟ على كل هو يعني بتقوم من النوم صوتها. ممكن تسمعنا بقى من التلفزيون. اتفضل. كلنا بنقوم من النوم صوتنا متغير نسبيا بالزبط. او في تخن شويه كده. مش ده الصوت يعني. برضو احنا لنفس الاسباب اللي قلناها، لما مع النوم فلات وكثره الصمت بيبقى بتريح الاحبال الصوتيه، مفيش ما بيتكلمش اثناء لما بيقوم. اول ما بيبدا يتكلم ضروري يبقى في تغير نسبي في الصوت. ثم بعد كده زي ما قلنا برضو مع الحركه والمشي والوقفه، الجاذبيه الارضيه بتشتغل، اي احتقانات في الجزء العلوي من الجسم بتقل، فبالتالي يرجع الصوت لطبيعته. اما اذا كان هي صوتها على مدار اليوم متغير على غير العاده، برضو تبحث وتتشاف الاحبال الصوتيه. قد يكون ده صوتها الطبيعي برضو زي ما قلنا، او قد يكون عندها حاجات من زمان وما خدوش بال، يعني مش ما فكروش يفحصوا الاحبال الصوتيه. ولو في نتوءات بتغير الصوت بس بتعمل البحه اكتر من تخن الصوت. اي اورام، اي حاجه تطلع من الاحبال الصوتيه بتعكس تغير فظيع في الصوت حتى لو صغيره جدا. فعلى ضوء الفحص برضو هيتم التعرف على السبب وبالتالي علاجه. يعني هي محتاجه تفحص لو لازم. المشكله طول اليوم. لكن لو المشكله الصبح بس ممكن تبقى طبيعيه. ده كلنا كده طبعا. تمام. نكمل بقى في موضوعنا يا دكتور. تمام. زي ما احنا قلنا، حساسيه والتهابات الجيوب الانفيه طبعا ليها دور، لانها هي بتاثر اصلا على الصوت، وده ممر هواء يعني. تمام. الهواء معدي ليل نهار في المكان ده. لما زي ما قلنا اثناء النوم تزداد احتقانها، فيتخنق ممر الهواء جزئيا، فيحصل يصدر صوت من ممر الهواء ده اللي معروف باسم الشخير. تمام. معنا ابراهيم من البحيره. ابراهيم. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا بيك، الدكتور معاك، اتفضل. سمحت يا دكتور. اتفضل. انا كنت عامل في 2009 عمليه في الجيوب الانفيه، عوجات في حاجز الجيوب الانفيه. عمليه حاجز وجيوب انفيه؟ اه. تمام، اتفضل.
تمام. وطبعا عندي حساسيه مزمنه يعني بنشتكي منها من عندي تقريبا 10 سنين. تمام. ودلوقتي بنستعمل اوكسيميت في فصل الشتاء طوالي، بنحط من مره ل4 مرات في اليوم. طب انت فاكر وأنا دلوقتي العمليه السلام عندي. الحاجز الانفي تقاوم ايه اللي اتعمل في الجيوب؟ هل تم استئصال غضاريف مثلا او أيوة. لحميات؟ هو كان في حاجز عوديان في حاجز الجيوب الانفيه. كويس. وعملت العمليه دي في 2009. وتم تصليحه، يعني تم تقويم الحاجز او استعداله. تمام. كويس. عمل ايه تاني في العمليه؟ الجيوب الانفيه. ودلوقتي بنستعمل اوكسوميت يا دكتور، ما بنعرفش لا ننام ولا نقعد ولا ما هو الاوكسيمنت ده ما تقعدش تستعمله عمال على بطال، ده زي الاوتريفين والحاجات القابضه اللي احنا مش بنحب نستعملها بشكل متكرر وبشكل كتير تمام. يعني. هو ليه علاج حضرتك؟ بص حضرتك طيب بتعمل حضرتك اشعه معلش يا دكتور، احنا هنجاوبك يا ابراهيم. اسمعنا، تابعنا من التلفزيون، هنجاوبك. ورجعنا لحضراتكم من جديد، ومعانا دكتور جرجس علشان بنتكلم عن موضوع الشخير، وقد ايه الشخير ده ليه علاج ولا ملهوش علاج، وقد ايه ليه يعني تداعيات سلبيه جدا، بيأثر في مشاكل سلبيه، غير انه بيتعب الشخص اللي بيشخر وهو نايم، ما بيكونش عارف يتنفس، بتحصل له مشاكل. هنعرف في علاج ولا لا؟ احنا لسه ما عرفناش يا دكتور. اهلا بحضرتك من جديد. اهلا بحضرتك. عايزين نعرف في علاج للشخير ولا ما فيش علاج للشخير؟ ضروري زي ما قلنا بنوجه علاجنا للسبب، يتشخص المريض كويس ويتعرف ايه ال السبب في خنقه ممر الهواء. تمام. من اول ترطوفه المناخير لحد بدايه الحنجره، كل الممر العلوي ده سبب اساسي السمنه. اول حاجه الاكثر شيوعا هو طيب. السمنه. في ناس رفيعه وبرضه عندها المشكله تمام. دي. دول عندهم الاسباب الاخرى للشخير زي ما احنا قلنا. الاسباب الاخرى زي ما قلنا حاجات في الانف والحاجز انفي، وفي تضخم غضاريف، في لحميات، كل ده يتم التعامل معاه حسب ما هو موجود بموجب عمل اشعه مقطعيه بتشاف ممر الهواء كله من اول ترطوفه الانف لحد خلف الانف تماما، يتضح السبب ده من خلاله ان وجد يعني سبب بيأثر على الشخير يتم التعامل معاه ويتعامل. ترهل سقف الحلق احد الاسباب الاخرى. ترهل سقف الحلق ده وجود اللوستين ان وجدت، يعني كل ده يقع في ممر طعام وممر هواء، الاثنين دول ده اسمه البلعوم الفمي. برضو الاسباب هنا شائعه جدا اكتر من الاسباب الانفيه. الاسباب الحلقيه دي اكتر من الاسباب الانفيه. برضو لو تم التعامل معاها بيتم في جراحه بتتم في المكان ده بتوسع ممر الهواء وبتخليه مشدود، مفيش اي ترهلات، وساعتها الهواء يعدي بشكل ناعم سواء اثناء نوم او صحيان، وبالتالي المريض يعالج تماما، بس زي ما قلت حسب سببه. المرحله الثانيه بقى اللي هي الاكثر بتشكل مشكله اكبر هو خنقه قفل ممر الهواء اثناء النوم. دي مرحله ثانيه، لو اهملت الاولى بيخش في مرحله ثانيه انه يتقفل خالص ممر الهواء اثناء النوم. طبعا المريض مش متبنج، هيصحى، فيصحى كل شويه، كل ساعه كده يصحى وياخد نفسه، تتشد العضلات بتاعه اللي بتوسع الحلق، فياخد نفسه بشكل مريح وبعدين يخش في النوم تاني وهكذا. الاون اند اوف ده في السليب، النوم المتقطع ده بيخلي صحيانه طبعا مش مركز وعنده ميل للنوم اثناء النهار. فده برضو لازم يتم التعامل معاه على المستوى ده ويتشاف السبب كويس جدا، ونشيل الجزء اللي هو مترهل او اللي قافل ممر الهواء او اللي بيتسبب في قفله خالص، ويتم التعامل معاه بالشكل حسب سبب. تمام. هنكمل في موضوع الشخير ولكن بعد التليفون. فضل. ام عمر من الدقهليه. اهلا يا ام عمر. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا بيكي. الدكتور جرجس معاك، اتفضلي. ماشي. لو سمحت يا دكتور، انا عندي ابني عنده شهر دلوقتي، من تاني يوم او ثالث يوم في الولاده على طول كان في صوت شخير في مناخيره، ودايما صوت شخير من مناخيره. عنده كام سنه بتقولي حضرتك؟ عنده شهر. عنده شهر بس. شهر واحد. طيب. ايوه تمام حاضر. انا من تاني يوم او ثالث يوم لاحظت ان هو لما بيجي يعيط بس بيبقى في صوت شخير كده. حتى وهو صاحي، يعني الصوت بيصدر وهو صاحي. وهو بيعيط اكتر بيبقى فيه صوت شخير وهو بيعيط، ودايما بحس ان نفسه بيقف اثناء الرضاعه، بيبقى عندنا مشاكل في الرضاعه وكده. ضروري طبعا. حاضر. تمام. سؤال تاني لو سمحت يا دكتور. في سؤال عندي طفل تاني سنتين، لقيت دم نزل من ودنه اكتر من مره. دم نزل من ودنه؟ عملتي ايه؟
ودينا لدكتور الاطفال بتاعه، قال ان طبلة الاذن كويسه، لكن مش عارفين ده سببه ايه. لا، لو طبلة الأذن كويسة ده شيء رائع، لكن بينزل دم وطبلة الأذن سليمة ده ممكن يكون اتخبط، هرش، بيهرش في متعود يهرش في ودانه. لا هو عنده سنتين يا دكتور، يعني لسه سنه صغير، ان هو مش يبقى أنا بيدخل. ما عندكيش مشكلة في ظل وجود طبلة سليمة، ما تقلقيش خالص خالص طالما شافها دكتور الأطفال. بس أفضل دكتور الأنف والأذن هو اللي يفحصه بالمنظار لا هو ويقول لك في دكتور إيه. الاطفال. لا، افضل دكتور انف واذن يشوفه. دم من الاذن ده مش حاجه بسيطه، قد تكون الطبله هيبقى المصدر بعد كده لو الطبله فيها ثقب او حاجه، او التهاب المزمن او المتكرر في الاذن ممكن يعمل لي نزيف من الانف بشكل متكرر. ايوه من كان على الأذن. طول يا دكتور. لا، يتشاف. عنده التهاب في يتشاف الأذن يا فندم على طول. لابد يتشاف عن طريق دكتور الانف والاذن افضل من اي حد تاني، ويقرر لك ايه مصدر النزيف من الاذن ده، ويتشاف كويس ويتم علاجه ان شاء الله. تمام. تمام. شكرا يا ام عمر. اسمعينا بقى من التلفزيون. تمام. بالنسبه لابنها اللي عنده شهر، الرضع بقى معظمهم الرضع معظمهم بيكون لم يتم التطور الكامل بعد في الممار الهوائي، دي حاجه، فبتبقى الدنيا فيها برضو خنقه جزئيه، فمعظمهم يعني الطفل الرضيع معظمهم يشخروا بشكل مش هقول طبيعي، لكن جزء كبير منهم بيشخر، لكن ما بتبقاش حالات مرضيه. تمام. مع التطور والنمو الامور بتبقى احسن. لو عنده شويه احتقانات زياده، وده التعرض برضو بتاع الاطفال الرضع لنزلات البرد يبقى اكتر بكتير قوي، لان مناعته لسه لم تتكون او غير متطوره بالشكل المطلوب، فيجي له التهابات متكرره وشويه، والبرد ده يجي له بشكل متكرر فيتخنق ممر الهواء فيشخر. ما هي بتقول حتى وهو بيرضع برضو بتبقى عنده مشكله في طبعا. في ما هو التنفس. بصي اثناء الرضاعه برضه هو نفسه بيتوقف نسبيا، فبعد كده بيسيب الصدر امه او الببرونه اللي بياخدها، فبيلقف النفس بشكل سريع شويه، فيحصل الصوت ده يصدر الصوت ببساطه. طيب احنا كان قبل الفاصل معانا ابراهيم من البحيره، وحضرتك كنت بتقول له اللي هو عامل عمليه الحاجز الانفي وفضل مستمر على انه بياخد القطرات اللي هي حضرتك قلت لا القابضه اللي هي ما يفضلش ان احنا نمشي عليها خالص. هي بالظبط. هو يعمل ايه؟ حضرتك كنت بتقول له يعمل اشعه مقطعيه تقريبا. مبدئيا الكشف، على ضوء الكشف اشوف العمليه اتعملت ازاي، ايه تاني المتسبب، اذا كانت اتعملت صح غالبا هتكون اتعملت صح، ايه تاني المتسبب او اللي خلى فيه استمراريه للشخير ده. فبالتالي انا عايز يا اما يعني يتفحص، طبعا دي اول حاجه لازم يتشاف كويس قوي. هو قال عنده كمان حساسيه مزمنه في ليها دور، ساعات بتضخم غضاريف الانف، بتخليها ورمانه يعني، بيبقى على حساب ممر الهواء، بيبقى ممر الهواء مخنوق جزئيا برضه، ده احد اسباب الشخير اللي احنا قلناها في بدايه الحلقه. تمام. فلازم يتشاف، دي نمره واحد. الحاجه الثانيه احنا بنلجا لها، بنعمل اشعه مقطعيه بالكمبيوتر، بنشوف من اول ممر الهواء الانفي ده لحد اخره ايه اللي قد يكون متسبب. بفحص الحلقه برضه هنعرف اذا كان مترهل، اذا كان في لوستين كبار، اذا كان في قاعده اللسان كبيره، كل ده هنشوفه من خلال الفحص والاشعه، وعلى ضوء الكلام ده يتم العلاج. طبعا زي ما قلنا نوجه علاجنا للسبب، وبالتالي هيبقى الدنيا ضروري المشكله هتتحل باذن الله. انا شايفه ان كل مشاكل الشخير تتحل بالجراحه. جزء كبير منها بتحل بالجراحه. مفيش احنا زي ما قلنا مفيش علاجات يا دكتور، يعني علاجات حاجات لطيفه كده. ده لما تجيله وقتيا، لما يشخر بشكل وقتي كده، زي ما قلنا لو عنده شويه احتقانات في الانف، برد، حساسيه، بنعالجها. الانسجه المتضخمه نتيجه لحساسيه الانف او التهاباتها بنعالجها طبيا مبدئيا، يعني قد تعالج بقى مشكله الشخير معاها اذا كانت هي السبب. لكن الشخير الدائم اللي هو يعني مهما خد علاجات ما بيتحسنش، او يعني السبب دائم وموجود بشكل سبب تشريحي يعني ايه، في خلل في تركيبه الممر الهواء ده، فبنتدخل جراحيا طبعا، ما قدامناش تاني. لو تخين لو سمين يعني جسمه تخين، لو خس هننجح في العلاج من الشخير، اللي هي جزء كبير من العلاج بيتحسنوا وبيبقوا كويسين لو وزنهم نقص. تمام. ولو ناموا بشكل كويس، يعني رقبتهم تبقى مرتاحه وهم نايمين، بحيث انه يدوا مساحه لان هم يتنفسوا بشكل كويس. تمام. هو ده بيحصل ايه يعني، بيقول لك انا جوزي مثلا بينام جنبي، من بعد اللي رقبته الشخير بيروح. هو مش الفكره في كده، هو صحته، هي صحته. العضله اللي هي كانت بتنهار وقفلت ممر الهواء جزئيا بتصحى، العضله هي كمان بتنشط شويه، فممر الهواء بيفتح.
فبالتالي الشخير بيروح. مش بس وضع الرقبه طبعا ليه دور ما قلناش، بس هي لما عدلت له رقبته هو صح. اليقظه دي بتخلي العضله تنشط وتوسع بالعوم الفمي، وبالتالي النفس يبقى مريح اكتر. يعني انا برضو هرجع تاني للجيوب الانفيه سريعا علشان قبل ما نختم فقرتنا. الجيوب الانفيه حاجه مزمنه، كل مرضى الجيوب الانفيه بيقولوا ان ملوش علاج، ملهاش علاج، يعني هم كلهم تعبانين، وبالذات في الفترة دي فبتكون عندهم المشاكل أكتر جدا، فالشخير بيزيد فالمشاكل بتزيد. حضرتك طبعا عارف. فهل هناك حل أو علاج للجيوب الأنفية ولا لأ؟ هي الكلام كله حضرتك تقصد بيه حساسية الجيوب الأنفية. هو مرض مزمن ومرض دائم، لكن بيجي في نوبات، يعني في معظم الناس يجي في نوبات، يعني هجمات كده. يعني المريض بيتعايش بيه زي السكر الى حد كبير. يعني ولما تجيله نوبه، يعني النوبات بقى الهجمات اللي هي بتاعه الحساسيه دي لازم يتم علاجها بشكل لصيق، تروح الاعراض خالص. تمام. لكن هو اسمه مريض حساسيه انف، هتجيله نوبات تانية، لكن انا بديله علاج في الفتره اللي جت فيها الهجمه دي. ملوش مثلا جراحه للجيوب الانفيه مثلا؟ حسب السبب طبعا. حسب السبب. لو هي مثلا الجيوب الانفيه دي تسببت في تورم الاغشيه المخاطيه بتاعه الجيوب الانفيه، تسببت في حدوث لحميات. معظم الحساسيات من ضمن مضاعفاتها يعني انها بتعمل لي لحميات. يتم التعامل مع اللحميات، يتم التعامل مع الغشاء المخاطي اللي تم تورمه باستئصال جزئي فيه، وبالتالي تعالج المشكله. ممر الهواء بيتفتح بشكل حلو لو هو كان متسبب في الشخير، فبالتالي هتتصلح الامور. يعني كل مشكله وليها حل، ولكن مطلوب مننا اننا ندق باب الطبيب المختص. تمام. يتفحص كويس قوي، يتعرف السبب ايه، وهنوجه علاجنا للسبب. لابد من علاج المشكله بعد علاج السبب. بالنسبه لكورونا يا دكتور، وسؤال اخير جدا، نعمل ايه حضرتك يعني دلوقتي؟ كل المشاكل، يعني حضرتك اول ما دخلت من باب الاستوديو كل الناس قاعده تقول لك احنا تعبانين، احنا عندنا برد، عندنا مشاكل، ففي اختلاط بين احنا عندنا كورونا الحقنا ولا احنا عندنا مشكله. هو برضه لطمأنينة الناس، احنا قد نكون كلنا اصبنا بالكورونا. يعني عايز اقول ان جزء كبير قوي من الكورونا بيعالج ذاتيا. يعني ما هو فيروس برضه مش لازم هجمته تبقى تجيب الاجل خالص خالص. والدليل نسب الوفيات اللي موجوده على مدار سنه 2020، يعني حتى في الجهاز المركزي للتنظيم والاداره لما حصر 18 و19 اعداد الوفيات اللي هي شامله كل حاجه اكتر من 2020. تمام. اللي هي فيها كورونا، دخلت في اسباب الوفاه كورونا. فاذا هو النسبه كبيره قوي من اللي بيلتقطوا العدوى دي بيعالجوا ذاتيا، وفي ناس ما حسيتش بيه، وكتير قوي من الناس جات لهم ما حسوش اصلا، يعني جات وراحت. فهو الماجوريتي او الغالبيه العظمى من اللي بيلتقطوا هذا الفيروس بيعالجوا ذاتيا بدون مشاكل. اللي بيخش في مضاعفات بقى سخونه والتهاب رئه وكده، ده جزء بسيط جدا على فكره، يعني نسبته قليله جدا، بيتم علاجه برضو على حسب ما هو ايه المضاعفات اللي حصلت له، يتم علاجه ان شاء الله بمنتهى البساطه. بس مطلوب مننا يا دكتور معلش يعني طبعا، لا اننا طبعا ناخد بالاسباب، اتباع المعايير طبعا المطلوبه، سواء العزل، سواء الكمامه او الكحول، الكمامه وعدم التجمعات بشكل ملوش ضروره. كل ما امكن طبعا التباعد الاجتماعي. حضرتك عارف احنا داخلين على اعياد والناس عايزه ان هي تحتفل وتتجمع وكده طبعا، وده مش مسموح. لا غير مسموح طبعا. ده ما حتى التجمعات في الصلاه حتى بدا يبقى فيها شكل تاني. بالزبط. يعني في تباعد بين المصلين سواء في الكنائس او الجوامع. فهي بس اتباع المعايير البسيطه اللي نقدر عليها، يعني ما هياش حاجه صعبه، سواء لبس الماسكات او التباعد الاجتماعي. يعني طالما ما عنديش انا ضروره للزحمه، طب ازاحم الناس ليه؟ ما هو احنا عشان بنقول له لا فلا هروح بقى. الممنوع مرغوب. ايوه بالظبط. بنشكر حضرتك جدا، نورتنا وشرفتنا. الدكتور جرجس وهبه، استشاري الانف والاذن والحنجره. معلومات دايما حضرتك بتقول لنا عليها مهمه، وموضوع مهم اتكلمنا فيه، واكيد على يعني امل ان احنا نتقابل تاني ويكون في لقاءات دايما زي ما حضرتك يعني معودنا. نشكرك جدا. شكرا يا فندم. دي كانت حلقتنا من ساعة صبحية ليوم الخميس آخر الأسبوع. أتمنى لكم نهاية أسبوع سعيدة. اتكلمنا فيها حلقتنا النهاردة عن معلومات مهمة جدا وقيمة. اتكلمنا عن الإصلاح الاقتصادي بشكله الصح. يعني الدكتور اللي كان معانا الحقيقة قال لنا إن مصر ماشية بشكل مظبوط، وأرجوكم إن احنا نفهم
بلدنا ماشيه ازاي علشان احنا كمان نفرح حتى بالخطوات الكويسه اللي مصر بتقوم بيها. كمان اتكلمنا عن اعلاء قيمه العمل مع الشيخ عبد العزيز، واتكلمنا عن الموضوع المهم والشائك جدا الشخير اللي بيسبب في مشاكل أسرية كتير جدا مع دكتور جرجس. نتمنى ان احنا نكون قدرنا نقدم لكم معلومات مهمة وقيمة من خلال حلقتنا. اشوفكم على خير وتحياتي لكم أسماء البطريق والسلام عليكم.